في حاجه لازم اقولها لكم قبل ما نخش في الفيديو النهارده. لما طلعت في اول حلقه من رمضان وقلت لكم عايزكم تشاركوا معايا الافكار بتاعتكم عشان نبني الكوميونتي، في ناس فعلا كتيره بعتت لي، والله ما قصر. ناس كتيره بعتت من رام الله ومن البحرين ومن العراق ومن السعوديه واكيد من مصر والامارات. كل الناس دي بعتت لي افكارها، واوريدي عملنا ميتنجز عشان نرتب الموضوع مره واحده. زي ما انتم شايفين كده اللي حصل في المنطقه حرب دايره، والموضوع بقى على صفيح ساخن، وبقى صعب قوي ان انا ارتب مع الناس ديت ان هم يسجلوا ويبعتوا لي، وفي نفس الوقت بقى صعب قوي ان انا كمان اقعد القعده ديت واسجل فيديو واسيب الولاد واسيب البيت باللي احنا شايفينه في المنطقه. فعشان كده حبيت اقول لكم، عشان هو وعد الحر دين عليه، عشان انا قلت لكم هتنزل حلقه كل اربع في رمضان، فدي الحلقه الثالثه الحمد لله ربنا رتبها وعرفنا نظبطها. مش ضامن ان الحلقه الرابعه هتنزل، لو نزلت الحمد لله وهتنبسطوا وهتشوفوا افكار الكوميونتي، بس لو ما نزلتش اعذروني، انا بعتذر مقدما. وهننزلها وهنجمع الحلقات وهنشتغل، لان الفكره عجبت الناس وانا شخصيا مبسوط بيها. هنكملها بعد رمضان. لازم التنويه بس على الموضوع دوت. ويلا بقى نخش في حلقه النهارده. لو ابتديت مشوار السمارت هوم بتاعك وابتديت تدور كده على حاجات في الاقتصادي منه، هيعدي عليك اكيد ماركه اسمها تويا. وده اول حاجه غلط انا بقولها في الفيديو، ان تويا دي مش ماركه. طب ايه اللخبطه اللي بتتقال ديت؟ امال تويا دي تطلع ايه وشغالها ازاي؟ واسم الحلقه اصلا او العنوان بتاعه لوكال تويا. هشرح لكم الكلام دوت واحده واحده. الفيديو ده هنتكلم فيه ايه تويا دي اصلا تشتغل ازاي، يعني ايه انتجريشن كلاود، ويعني ايه انتجريشن لوكال، وليه انا هجري على اللوكال او هتعب نفسي في اللوكال. وطبعا اللي هيشرح لكم موضوع اللوكال تويا ده مش العبد لله، بما ان الحلقه دي بتنزل يوم الاربع في رمضان، فباشمهندس حازم اللي طلع معايا في اول حلقه وعمل كده ظهور شرفي في حلقه الزيج تو ام كيو تي اللي نزلت الحد اللي فات، موجود معايا في الحلقه النهارده. برضو بعت لي فيديو تيوتوريال شارح فيه موضوع اللوكال تويا، وانا برضو هتفرج على الفيديو واعلق عليه. عشان ما اطولش عليكم اكتر من كده، خلينا نخش بقى في الفيديو ونفهم بالظبط تويا لوكال تويا الدنيا بتمشي ازاي. يلا بينا. دعونا نتحدث ببساطة عن تويا. زي ما قلت في الانترو، تويا دي مش ماركة، يعني هي مش براند معين زي اكارا او سويتش بوت او حاجة من الحاجات دي. تويا في واقع الامر هي بلاتفورم، والبلاتفورم دوت مين اللي مصنع ليه او تبع مين من البلاد؟ هو براند، او مش شوف برضو بقول عليه براند، هو من الاخر كده بلاتفورم صيني. البلاتفورم الصيني دوت السيرفرات بتاعته موجودة عندهم في الصين في اغلب الظروف، وفي نفس الوقت معتمد اعتماد كلي وجزئي على حبيبنا الواي فاي. فدول اول معلومتين لازم تعرفهم عن تويا، ان هو بلاتفورم، هو مش براند، مش مثلا زي سويتش بوت واكار زي ما بقول لكم. بالعكس، هو بلاتفورم شغال على الواي فاي وبيدي اكسس بقى للبراندات الصيني تانية وغيرها ان هي تخش عليه وتستعمله. وعشان كده هتلاقي في السوق سمارت بلوجز تويا، هتلاقي ثرموستات، هتلاقي لمض، هتلاقي كل انواع واشكال السمارت ديفايسز ممكن تكون بتدعم البلاتفورم بتاع تويا ده. فهو من الاخر كده بلاتفورم نوت ا براند، او مش ماركه. حلو. طيب يبقى اول معلومه مهمه لازم نعرفها عن تويا ان هو مش براند، هو بلاتفورم شغال بالواي فاي صيني، بيدعم اجهزه كتيره جدا في الماركت. فانت لو عايز تشغل اي حاجه من تليفونك هتروح على الكلاود بتاع تويا. الاوردر دوت كخطوه اولى، الاوردر يروح من التليفون للكلاود، وكخطوه تانية بعدها يروح من الكلاود اي لمبه مثلا انت حاططها في البيت من ماركه تويا. وكده دي الطريقه اللي شغال بيها البلاتفورم دوت. طيب ايه مشاكل القصه دي؟ اول حاجه، علشان المشوار اللي الاوردر بيروحه دوت للكلاود وبعد كده يروح على الديفايس، ففي ليتنسي بسيطه في الريسبونس. تاني مشكله في القصه ديت ان لو لا سيرفرات تويا لا سمح الله وقعت، ايه اللي يحصل ساعتها؟ الاوردر مش هيعرف يوصل من تليفونك للجهاز اللي انت عايز تتحكم فيه، وبالتالي هتفقد كل الكنترول اللي على السمارت ديفايسز بتاعتك. تالت مشكله للناس اللي زي حالاتي بتحب الخصوصيه وبتحب ان مفيش اي معلومات من جوه البيت تطلع لبره، فانا ليه اخلي ناس في الصين قادره تشوف امتى انا نورت النور، امتى انا مثلا غيرت درجه الحراره؟ الكلام كله ده يعني المعلومه او الكلمه الشهيره بتاعت داتا از باور دي حقيقيه
تويا المعلومات هي فعلا قوه في الزمن اللي احنا عايشين فيه دوت. ليه انا متطوعا ادي الناس دي معلومات عني وعن البيت؟ فدي المشكله. طيب تويا بتتميز بايه؟ هي بتتميز زي ما قلت ان هي بادجت جدا. يعني ايه بادجت جدا؟ يعني ارخص بكتير من ديفايسز تانية. الميزه التانية في تويا ان هي البلاتفورم كومباتبل مع كميه ماركات صيني مرعبه، فهتلاقي السوق متغرق تويا. طيب لو انا عايز ادخل حاجه تويا ديت جوه هوم اسيستنت، هل اعرف اعمل كده؟ في تويا كلاود انتجريشن هوريه لكم كمان دقيقه. ده بيديك الفرصه انك تشتغل بنفس الفلو دوت او بنفس الطريقه دي عن طريق هوم اسيستنت. هو كل اللي بيعمله ان هو بياخد الخطوه بتاعت اللايت بولب ديت، يروح مرحلها شويه ويروح حاطط هنا هوم اسيستنت. فانت بتبقى في الحاله دي رقم 2 بتاعتك هي من كلاود بتاع تويا لهوم اسيستنت، وبعد كده هوم اسيستنت يروح مشغل لك في رقم 3 الديفايس بتاعك. طيب لازم التنويه هنا ايه الابليكيشنز بتاعت تويا اللي انا بستخدمها على تليفوني؟ في نوعين من الابليكيشن او ماركتين من الابليكيشنز، واحد اسمه تويا سمارت والتاني اسمه سمارت لايف. دول الابليكيشنز اللي بستخدمهم على تليفوني عشان اتحكم في حاجه تويا، او اشهر 2 ابليكيشنز او اشهر 2 ابليكيشنز، ودول اللي انت بتستخدمهم عشان تدي هوم اسيستنت اكسس لو عايز تمشي في السيناريو بتاع الكلاود بيزد انتجريشن دوت. نخش بقى على الاوبشن التاني. الاوبشن التاني اللي هو ايه؟ ان انا اعمل اللوكال تويا انتجريشن. اللوكال تويا انتجريشن ده بقى الطريقه اللي انت بتبدل بيها الكلاود بتاع تويا، نقول له مع السلامه، وتخليها انتجريشن دايره بس عن طريق هوم اسيستنت. فانت بيزيكلي عن طريق اللوكال تويا، هو اكشلي مش 1 و2، انت بتعمل خط كده هو دايركت من تليفونك لهوم اسيستنت، وتروح يا معلم ايه ماسح ده، وتروح ماسح ده، وتروح ماسح ده، ويبقى كده الخلاصة عن طريق لوكال تويا ان انت هيبقى عندك خطوة رقم 1 من تليفونك لهوم اسيستنت، ورقم 2 من هوم اسيستنت على طول على الجهاز او الديفايس بتاعك. ايه مميزات بقى لوكال تويا؟ لا زي ما اتكلمنا، لو في الاول كان في تأخير بسيط في الاوامر علشان الموضوع بيعدي على الكلاود، فهنا هيبقى السبيد او سرعة رد الفعل بتاعت الاجهزة بتبقى احسن. تاني حاجة نو انترنت. يعني ايه نو انترنت؟ يعني لو تويا بيعملوا مينتننس للسيرفرات بتاعتها او لسبب او لاخر السيرفرات بتاعتهم وقعت، انت مالكش دعوه بالكلام دوت، انت شغال على اللوكال نتورك بتاعتك كله تمام. وطبعا ثالث حاجه اللي انا كنت لسه بتكلم عليها، البرايفسي. مفيش حد في اي بلد في الكوكب هيبقى قاعد متابع، هو مفيش حد هيبقى فاضي ان هو يتابع، بس المعلومات ديت ليه اصلا اطلعها بره على الكلاود، وليه ما احترمش البرايفسي بتاعتي؟ فده في عجاله ايه هو تويا، يعني ايه كلاود انتجريشن، ويعني ايه لوكال انتجريشن يحل محل الكلاود ويديني المميزات دي. تعالوا بقى دلوقتي نتفرج. باشمهندس حازم هيورينا ويعلمنا ازاي نعمل اللوكال تويا انتجريشن في البيوت عندنا لو عندك اجهزه من اجهزه تويا. ويلا بينا. وكما جرت العاده، لو في اي حاجه انا عايز اعلق عليها هوقف الفيديو واقول لكم رايي. ومن هذا المنبر تاني بشكر باشمهندس حازم. يلا على البركه يا باشمهندس. بسم الله الرحمن الرحيم. طلعت لكم بقى بشكل النهارده. منور ليه مين يطلع لوحده يعني؟ معلش بقى، طبعا هو يا مين عم عامل تعالى. سيت اب وكده، فانا لا، انا ما عنديش سيت اب، انا قاعد بس كده في الريسبشن عندي تحت. طيب خلينا ندردش النهارده في حاجه مهمه قوي. هنتكلم على حاجه اسمها اللوكال تويا. هو يعني ايه اللوكال تويا؟ اي جهاز بيشتغل عن طريق الواي فاي معظم الشيب بتاعته بتبقى تويا. فكل الناس، كل المتعارف عليه اللي بيقول لك هقلب لك بيتك سمارت، الشغل اللي احنا بنسمعه كتير جدا ده، هو بيجيب مفتاح او بيجيب سويتش. السويتش دوت بيبقى واصل له ال وان، وبعدين بيدخله على الشبكه عن طريق الواي فاي، وبينزل لك بقى برنامج تويا او اي برامج تانية، لانه في 3 4 برامج تانيين موجودين كمان فري، ونزل لك برنامج تويا، وانت من تليفونك بتقدر تقول ايه، انه تبقى فرحان قوي ان انت عندك سمارت سيستم. ما تقدرش تعمل عليه الاوتوميشن عليه صعب قوي ورخم ومعقد، يعني الموضوع مش ظريف الصراحه. طيب وتلاقي مثلا بيتك كله مثلا قال لك عرض، زي ما احنا بنسمع مثلا يقول لك عرض 8 مفاتيح مع اليكسا ساوند، مع حته مع ارض في ساوند الساحل سيستم مش عارف ايه، واليكسا ب سمعته. 18000 جنيه، ب 20000 جنيه، اي رقم ما يكون. يعني الكلام ده كلام حلو ومفيش مشكله، بس الكلام ده كان بدايات، وانا واحد من الناس ابتديته كده. يعني اوعى تفتكر مثلا ان احنا عشان بنفهم دلوقتي في الهوم اسيستنت ان احنا شويه، لا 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 لا، احنا انا ابتديت بنفس القصه، وعندي شقه اوريدي بتاعت العاصمه، عندي نفس الحوار على فكره، لسه فيها نفس. طيب يعني ايه لوكال تويا من اللفه اللي انا لفتها دي كلها؟ دلوقتي خلاص انت عندك الديفايسز بتاعتك او السويتش بتاعك طالع عن طريق الواي فاي بتاعك، وبعدين عن طريق الراوتر للكلاود. وانت لما بتكون في اللوكال تويا في البرنامج بتاع اللوكال تويا بتاعك، لما تيجي تدي الاوردر اون او الاوف او اي اوردر تاني، تقدر لو انت عامل اي اوردر عن طريق الاوتوميشن مثلا، بياخده عن طريق الكلاود، ومن الكلاود يرجع تاني للديفايس،
والديفايس يبدا ينفذ. الكلام ده كان موجود من 3 سنين او من سنتين تقريبا او سنتين. قدرت دلوقتي تويا ان هي تقول انا مش محتاجه الانترنت خالص، طول ما انت جوه الشبكه الداخليه، طول ما انت ركز معايا، طول ما انت جوه الشبكه الداخليه عادي انت ممكن تستغنى عن الانترنت، طول ما الجهاز بتاعك الموبايل بتاعك اللي عليه تويا او عليه اي برامج تانية واصل على نفس الواي فاي اللي موجود فيه القطعه، خلاص انت ممكن تعمل كنترول. بس في مشكله صغيره، المشكله الصغيره بتاعته ان هو بيبقى فيه ديلي شويه، ممكن 0.8 سكند، ممكن ثانيه. لو الضغط على الشبكه عندك، لو اخوك جنبك بيعمل داونلود، تخيل لو انت فاتح الاي بي دي في ده داونلود على الشبكه، في مشاكل كتيره جدا هتواجهك. حتى لو انت قاعد لوحدك في البيت ومفيش اي مشكله، مفيش اي حد بيعمل اي داونلود لاي سبب من الاسباب، خلاص انت هتحس ان الدنيا بيس وجميله وكل حاجه. اول ما تشغل اي بي تي في، اول ما تتفرج على اليوتيوب، اول ما تعمل اي حاجه، بدا يحصل لود على الشبكه عندك، بدات تدي الاوردر من عندك، بدا يحصل ديلي. طيب اللفه اللي انا لفتها دي والتطويله قوي اللي انا طولتها دي، ايه قصتها اللي احنا هنين على حاجه اسمها اللوكال تويا. وانا اسف انا بقالي 3 دقايق بتكلم، بس انا عاوز افهمك ليه نروح لللوكال تويا. هو انا فهمتهم ما تقلقش يا حازم، بس الفكره تعقيب صغير. هو فعلا زي ما قلت في كميه حاجات شغاله على الواي فاي بتستخدم تويا كبلاتفورم علشان تبقى شغاله بالبروتوكول دوت. المشكله بتاعت ان انت شغال على حاجه واي فاي معتمد على الكلاود دي نقطه كمان لطيفه حازم قالها، فكره ان انت الضغط على النتورك، اللوكال نتورك بتاعتك مهما كانت هتستحمل مش هتستحمل لود عنيف، وكل ما الاجهزه كترت كل ما التاخير زاد. ده رقم 2. رقم 3 دي اللي انا مش متاكد منها، فكره ان تويا مدياني اكسس ان انا استخدم الكلاود بتاعتهم على اللوكال نتورك لوحدها، دي انا ما جربتهاش. جربوها وقولوا لي في الكومنتات هل فعلا شغاله ولا لا، ولا لازم يبقى عندي اللوكال تويا انتجريشن عشان تشتغل من غير انترنت. انا اونستلي بمنتهى الصراحه والشفافيه ما جربتهاش، خلينا نكمل كده ونشوف الدنيا هتمشي ازاي. اللوكال تويا في الهوم اسيستنت عباره عن ايه؟ لما بيجي ندخل في السيتنج عندنا مثلا، ندخل في الديفايسز هنا، بنلاقي في حاجه اسمها اللوكال تويا وفي حاجه اسمها التويا. لو انت نزلت التويا ده الانتجريشن بتاعك، مثلا لو انت مثلا في الانتجريشن بتاعك حاجه اسمها مثلا تويا مثلا، هتلاقي ده هنا التويا. ايه العلامه دي؟ عشان في ناس كتيره بتشوفها. العلامه حلوه دي دي. بيقول لك ان انا ريكوايرد او ريكويست انترنت او ريكوايرز انترنت، كده لازم يكون في انترنت عشان يشتغل. لان انت اول ما بتدخل ده بتدخل الحساب بتاع تويا بتاعك، اليوزر نيم والباسورد، وبناء عليه كل الديفايسز بكل الحاجه بتاعتك هتظهر. دي اسهل طريقه للانتجريشن لو انت عايز تشتري دماغك وتكمل شغل على الانترنت. وعشان كده لسه بقول لكم انا وجهه نظري ان لو انت شغال بالانتجريشن دوت انت لسه معتمد على الانترنت، لان هوم اسيستنت نفسه حاطط العلامه دي اللي حازم لسه بيتكلم عليها، فمعنى كده ان انا محتاج الانترنت. فانت عن طريق القصه ديت بتدوس عليه، بتحط اليوزر نيم والباسورد بتاعك على الابلكيشنز اللي انا وريتها لكم في التيوتوريال اللي في الاول، سمارت لايف او تويا سمارت او ايا كان الابلكيشن، تديله اكسس، حياتك بقت سعيده والاجهزه كلها هتخش مره واحده، بس هتفضل معتمده على الكلاود او على الانترنت. طيب اللوكال تويا مش جنبه خالص انترنت، مش محتاج انترنت. مظبوط. طيب احنا هنعمل ايه؟ تعالى ناخد حاجه عمليه ونكملها. اول حاجه مثلا انا جبت سوري ما اعرفش هيظهر ولا لا، انا جبت مثلا هنا قطعه صغيره دي مثلا لسه موصلها، قطعه مثلا هي البلاج دي، قطعه بلاج مثلا موصلها. اول ما بتحط قطعه البلاج انت بتعوز تعمل حاجه واحده، بتعوز تدخل قطعه البلاج دي عن طريق التويا بتاعك خالص، عن طريق برنامج التويا. ليه هتدخله عن طريق برنامج التويا؟ عشان هقول لك بعد كده احنا هنعوز نعمل ايه. طيب خلينا اشرح لك. احنا لما بندخله عن طريق التويا، انا عن طريق حاجه اسمها الديفلوبر بتاع تويا، هقدر اقول له بعد اذنك انا عاوز اشغل القطعه بتاعتي دي عن طريق اللوكال تويا، فمحتاج حاجه اسمها الديفايس كي. الديفايس كي ده علشان تديهوله لازم تديله حاجه اسمها الديفايس اي بي او الديفايس اي دي. لما بتديله انت في الديفلوبر بتاع تويا، تديله الديفايس اي دي، يديك هو الديفايس كي، تاخده تحطه جوه الهوم اسيستنت ونشتغل. تعال ناخد الخطوات دي واحده واحده، فيها تريكايه كده في النص بقول لك عليها. طيب دخلنا في اللوكال تويا، انا عندي 4 حاجات لوكال هي موجوده قدامك، والاربع حاجات دي شغاله على الشبكه الداخليه، ملهاش اي علاقه بالانترنت خالص نهائي. لما اجي اقول له بعد اذنك هنا، انا عاوز بس مختار من الكاميرا اللي انا حاططها. لهذا صنع الاديتنج، تصور وبعد كده تبتدي ايه تحط نفسك في الشاشه حسب الفلو. انتري، او اجي واقول له اول ما بفتح هنا اللوكال توي اقول له بعد اذنك هدوس على علامه السيت اب، هيظهر لي 3 خيارات. هقول له اد نيو ديفايس. انا اول ما اعمل نيو ديفايس كده هيظهر لي خيارين او 3 او 4. انت في حالتك مثلا لو عندك في البيت مثلا بتاع 10 15 جهاز هتلاقيهم كلهم ظهر. طيب انا اعرف مين بيروح فين ازاي؟ حضرتك لما تيجي تفتح هنا مع بعض دلوقتي، مثلا تيجي تفتح اللوكال توي بتاعك وبعدين تدخل على حاجه اسمها السمارت هاب اللي هو 3 ده، في حاجه تظهر عندك اسمها ديفايس انفورميشن.
لما ادخل في الديفايس انفورميشن، انا هحاول اقلل الريزولوشن بتاع الشاشه. لما باجي ادخل في الديفايس انفورميشن بصوا هيظهر لي عندي حاجه اسمها الكي، الديفايس كي. بص الديفايس كي اللي هو اخره ايه؟ اخره اتش دبليو ده. يبقى كده اول نقطه عندي الديفايس اي دي هو ده. هقول له بعد اذنك انا عاوز اضيفه. لما الحته دي خدوا بالكم من حاجه برضو، انه شايفين هوست اللي موجوده هنا او ما بين قوسين كانت في القصه اللي فاتت، انت ممكن برضو تعرف انهي جهاز هو انهي واحد عن طريق ان انت تتابع الاي بي ادرس بتاع الجهاز نفسه. فانت ممكن ببساطه لو عرفت تاكسس، لو عندك حاجه بتسكان النتورك، او لو الاي بي ادرس بتاع الجهاز معروف بالنسبه لك، ده برضو طريقه تانية ان انت تروح على القصه ديت او تقفش الجهاز بتاعك المظبوط من الليسته اللي هتطلع لك. ما بيقول لي انت عاوز تسميه ايه؟ هسميه مثلا سويتش 6 مثلا. الهوست انا ماليش علاقه بيه خالص، لان هو اوريدي ده الهوست اللي هو لقطه مني لما جيت اعمل له كونفيجريشن على التويه. والديفايس اي دي ده هاخده كوبي كده حضرتك بقى، او اخليه معانا هنا وندخل على المرحله اللي بعدها. المرحله دي بقى هي مأساة لوكال تويا في ان انت تجيب اللوكال كي ده. تمام، المفروض ده اللي هو هيبتدي يشرحه، لان انت لحد مرحله انك بتجيب الجهاز بتحطه على الابلكيشن بتاع تويا، وبعد ما تحطه على الابلكيشن بتاع تويا تخش تنزل الانتجريشن. لازم التنويه برضو ان اللوكال تويا انتجريشن دوت هتلاقيه موجود عن طريق هاكس. للي فيكم ما يعرفش هاكس، اعتقد الحلقه اللي هتنزل كمان اسبوعين هبقى بشرح فيها ميوزك اسيستنت، ومعاه هشرح كمان هاكس في طلعه واحده، فاستنوا الحلقه وسبسكرايب عشان ما تفوتكوش. بس الليله دي كلها بتتعمل سموث جدا، تبتدي الدنيا تكلكع اول ما تحاول بقى تجيب اللوكال كي دوت عن طريق التويا ديفلوبر بلاتفورم اللي هو فاتحها فوق على اليمين ديت ولسه ما دخلش عليها. فركزوا بقى في الحته اللي جايه ديت. هنيجي ندخل على حاجه اسمها اللويا ديفلوبر، تويا الله، ديفلوبمنت صح، تولز. ولما بدخل عليه هتكريت خالص بسيط خالص اليوزر نيم والباسورد بتوعك، مظبوط. وهتعمل لوجن. خلينا ناخدها زي ما عودناكم مع بعض، احنا بنشتغل حاجه واحده واحده علشان لما مشكله تقابلنا نعرف نحلها ازاي. تعالى هنا نحير الناس، انت معاك. ايه القصه اللي فتحت دي بقى؟ انا لما ادخل هنا هدخل حاجه اسمها اي او تي بلاتفورم. لازم الاول بعد ما اول ما اكريت ان انا ديفلوبر، هيقدر يكريت لك عادي مفيش اي مشكله خالص. وبعدين باجي اعمل ايه هنا؟ المكان اللي انا دخلت فيه ده ببقى هنا حازم ده فاضي، والبروجكت ده انت ما عندكش بروجكت، انا عندي بروجكت اوريدي فاتحه اللي انا بقدر ادخل واقدر اسحب منه الاكواد. فبقول له هنا بعد اذنك كريت لي بروجكت جديد، هسميه مثلا اي حاجه هوم اسيستنت 2، اي ديسكريبشن اندستري سمارت هوم ديفلوبمنت تولز كاستمايز والداتا سنتر. وده بقى المشكله الكبيره بتاعتنا اللي هتواجهنا. الداتا سنتر اللي مفتوحه بالنسبه لنا هنا حاجه اسمها سنترال يوروب. سنترال يوروب يعني ايه؟ يعني هو لازم يحس ان انا موجود في اوروبا، في فرنسا، في بريطانيا، في بلجيكا، موجود. ثانيه واحده، اللقطه دي انا محتاج اشيك فيها على حاجه، لان انا لو انا فاكر صح وانا بعمل القصه ديت عديت وقعدت اخد ودي كتير مع تشات جي بي تي صديقي الصدوق. الاختيارات بتاعتك حسب الاندستري بتحدد لك الداتا سنتر بتاعك، وانت ما ينفعش يبقى عندك كذا بروجكت على نفس الداتا سنتر. فلو انت مثلا طلع لك ايجيا في اول طلعه مش هتطلع لك تاني، وهكذا وهكذا وهكذا. فخلينا اجرب حاجه ديفلوبر بلاتفورم. انا طبعا مش فاكر اي حاجه، بس خلينا نجرب. انا ده البروجكت بتاعي عاملهم اسيستنت انتجريشن. لو فتحت البروجكت برضو سنترال يوروب، مظبوط. حاجه مهمه دي الديفايسز اللي عندي. دي خطوه مهمه هنشوف هنجيلها امتى في كلامه. سواء انت هتنقي سنترال يوروب زي ما هو قال يعني. ماشي، نرجع ونكمل. وحدث له كريت. للاسف ما عنديش ايشيان او عندي افريكا ان انا اقدر اخلص بالاي بي. طيب هو ايه مشكلته معانا هنا؟ مشكلته معانا ان هو حضرتك انا اول ما هتكريت ده، خلينا هنا اوريكم حاجه. ندخل على جوجل عادي خالص وهنكتب مثلا وات از ماي اي بي. ليه بقى؟ عشان وانا بقول له ايه الاي بي بتاعي، هو هنا اوريدي مطلع لي الاي بي الاستاتيك، الريال اي بي. يعني انت عندنا حاجه اسمها ريال اي بي وعندنا حاجه اسمها ستاتيك اي بي. ويقدر هو يطلعه لي ان هو موجود فين، ان انا موجود عندي هنا مثلا. بص موجود في دبي واموري في التمام. طيب انا لو دخلت عن طريق الديفلوبر تويا ده، ما تيجي ندخل كده ونشوف ازاي نقدر نطلع كود ونشوف الايرور اللي هيظهر لنا. قلت لكم اصبروا معايا، الموضوع ده طويل شويه بس معلومات مفيده هتستخدمها. طيب لو انا جيت دخلت بدخل حاجه اسمها الاول برودكتس او الكلاود هنا، وبعدين حاجه اسمها بروجكت مانجمنت، كلاود سيرفيسز. مش بروجكت مانجمنت، صح. وبعدين بدخل في حاجه اسمها الكواري ديفايس ديتيلز، او ما بدوس على السيرفيسز.
بيظهر لي حاجه اسمها الاي دي. الديفايس اي دي. هنا لو جيت دخلت الاي دي اللي انا سحبه عندي من هنا اللي هو ده، هدخله كده واقول له بعد اذنك الاي دي، واقول له حضرتك اديني الديفايس كي. بصوا الايرور هيظهر لي، ظهر لي ايرور وقال لي ايه هنا؟ قال لي يور اي بي اللي هو دوت فين اللي هو بالظبط من هنا doesn't have access to this API. طيب هي الفكره بتاعتي ايه؟ الفكره بتاعتي ان هو الاي بي بتاعي مش قادر ياخد اكسس. هنعمل ايه؟ اول حاجه ببساطه خالص كده هنكون ده نازلين عندنا علشان VPN، هقول له بعد اذنك ده علشان الريجن لو انا دخلني فاهم على الفي صح. بي ان. هنا انا اخترت فرنسا وقلت له اوكي. فاكرين احنا كان مطلع لنا هنا لو تفتكروا ان الاي بي بتاعنا من دبي. خلينا بس اول ما يجمع هو هنا قال لي متصل. تعالوا بقى نقول له ريفرش تاني كده ونتفرج نشوف الاي بي في ده. هو دلوقتي بيغير وقال لي ان انا بقيت باريس، بقيت فرنسا، بس لغايه دلوقتي لسه هو دلوقتي الاي بي بدا يطلعه. الاي بي 6 ده مش لازم، هو الاي بي 4 هو اللي احنا محتاجينه. بس انا لما اجي ادخل هنا، فاكرين الايرور اللي كان ظاهر لي لو جيت قلت له سبميت ريكوست هيظهر لي كمان ايرور. بصوا او يطلعه لي ساعتها هو اوتوماتيك عمل ايه؟ اوتوماتيك حس ان انا موجود في فرنسا، فاذا انا موجود في وانا بكريت وانا بكريت البروجكت عندي. طبعا كان مختار لي مديني من ضمن اختيارات اللي انا اكون في اوروبا، فاجباري هو ده المفتوح كان قدامي اديته اوروبا. طلع لي حاجه اسمها اللوكال كي. هو ده المصيبه اللي احنا محتاجين اللوكال كي بتاعنا. ده نعمل ايه بقى؟ اصعب زي حاجه. الشطار زي ما تعودنا نفتح ملف اكسل جميل ونحط فيه كل الاكواد. انا عامل طبعا ملف اكسل عندي كل حاجه. ليه؟ لان انت معرض ان ده يضرب في اي وقت، معرض ان يحصل اي مشكله في اي وقت. حاطط ده كده، ده اللوكال كي مع طبعا الاي دي بتاع القطعه. يبقى انا عندي القطعه بتاعتي وعندي هنا اللوكال كي. واكتب جنبها مثلا ايه ثانية واحدة، في حاجة تانية برضو لازم تتعمل، مش عارف هو غالبا عشان هو كان عاملها قبل كده. ده البروجكت بتاعي انا. انت لو رحت على الديفايسز تفتح لك البيج ديت بعد ما تعمل القصة ديت، دي الديفايسز اللي موجودة، وممكن you can start adding او تزود ديفايسز كمان. بس اللطيف ان انت تروح على لينك اب اكاونت. هنا ده اللي بيدي اكسس ما بين الاكاونت بتاعك اللي على الاب بتاع سمارت لايف او تويا سمارت، ويدخله جوه الديفلوبر تول ديت علشان الاجهزه بتاعتك اصلا تتقري، ويبقى في حاجه اسمها الاي بي اي ان انت يبقى ليك اكسس عليها من اي حته ما دام معاك المفتاح اللي هو كلمه السر اللي هي الاي بي اي كي دوت موجوده. فدي برضو نقطه مهمه. اتاكد لما تعمل البروجكت بتاعك وتبتدي تاخد الديفايسز واحده واحده، لازم هتعدي على اللقطه بتاعه ان انت السمارت لايف اب بتاعك يكون برضو كونكتد هنا هوت، لان عن طريقه بتقدر تربط الاثنين ببعض. نرجع لباشمهندس حازم. واحفظ لان انا ده هحتاجه في يوم من الايام. طب انا هاخد بقى اللوكال كي اللي انا خدته اكسلاتك يا هنا حازم اللي هو ده هنا، واقول له اللوكال كي اهو فينك يا عم. ادي الديفلوبر اهو، وادي كوبي، وادي البيست بتاع الجميل. ما العبش بقى في حاجه ولا العب في اي حاجه، واقول له بعد اذنك سيب يا عم ايه البروتوكول، سيب submit. كل حاجه زي ما بس هي. استنى بس، شوف سلام اول ما يطلع لك الرساله دي تزغرط على طول، تعرف ان انت امرك في التمام. انت هيظهر لك طبعا هتخليه بقى سويتش ولا هتخليه لايت. طبعا هو اوريدي على حسب. انا بدي نصيحه ان هو لو انت سويتش هيبقى ثابت وتركب عليه حاجات مختلفه خليه سويتش. بس لو انت موصل عليه مثلا كوف لايت، لا خليه لايت، خليه يحس الجهاز يحس ان هو لايت. فانا عندي مثلا هخليه مثلا سويتش. ليه؟ لان انا موصل عليه مثلا شحن لابتوب. هقول له سبميت، بس هيقول لي تعالى بس يا عم معانا الفريندلي نيم هنا عاوز تسميه ايه بقى؟ هسميه مثلا ويتك زي ما احنا كنا مسمينه. هيظهر لي عندي حاجه اسمها الكرنت والكلام ده كله. الكرنت بقى في الحاجات الثابته دي كلها مثلا بيبقى 28000. طبعا ده بالتعود، انت هتكون عارف لان ده الفولت بتاعه مثلا 28000. الاستهلاك نفس القصه، الفولتج عندك مثلا الحاجات دي كلها ملهاش اي لازمه خالص. الحاجات دي كلها هتتغير بعد كده، وانت هتقدر تاخد القرايه منه وتقول له سبميت. لما تقول له سبميت هيقول لي انت متاكد ان هو سويتش؟ اقول له متاكد ان هو سويتش. هيقول لي اوبشنال سكسسفولي سيف. كده انا سيفته. ظهر عندي فين؟ ظهر عندي سويتش، وظهر جوه اللوكال توي. النت قطع عندي، الراوتر فصل، اي حاجه حصلت ماليش علاقه. هتقول لي حازم بس الراوتر لو فصل، ما القطعه دي اوريدي واصله على الراوتر. انت بقى بتعمل ايه؟ انت بتجيب جهاز صغير كده لو انت عاوز تشتغل، لو انت البيت بتاعك كله واي فاي، بتجيب جهاز صغير قوي قد كده واي فاي، وتربط عليه واي فاي راوتر، وتربط عليه كل الحاجات الواي فاي بتاعتك، وتدخلها دخل الكنترول بتاعها فين؟ على الراوتر الرئيسي، وتوصل الهوم اسيستنت بتاعك على برضو الراوتر الرئيسي. يبقى الراوتر الرئيسي عندك شغال اكنه سويتش رابط ما بين الواي فاي ده والواي فاي ده. طب ليه انا بقول لك التعقيده دي نفس فكره الاكسس بوينتس. لو انا فاهم حازم مظبوط، ان انت يبقى عندك واي فاي اكسس بوينتس واصله عليها الاجهزه، بحيث ان لو الانترنت قطع في الراوتر الاساسي نفسه، الحاجات دي تفضل مطلعه يعني وايرلس نتورك شابكه عليها الاجهزه. ده لو انا فاهم مظبوط. لو انا فاهم غلط صلحوا لي في الكومنتات، او حازم يبقى رد عليا
وابعت لي بعد ما تشوف الفيديو. انت ما عندكش مشكله. هتقول لي حازم طب ما هو لو فصل حتى النت الواي فاي بيشتغل. انا معاك في بعض الراوترات بتشتغل، يعني انا مش عاوز اقول لكم ايه اللي حصل بره دلوقتي، ما علينا. في بعض الراوترات لو فصل ده ضرب بسبب الظروف اللي احنا بنمر فيها نهوت في الامارات. دعواتكم وان شاء الله الموضوع يتلم. الانترنت بتوصل واي فاي بتاعي. في بعض الراوترات التانية لا، الواي فاي لو فصل سوري الانترنت لو فصل ما بيفصلش. بس ما علينا، هنعتبر دلوقتي خلاص ان انت دلوقتي شغال على السويتش 6 ده. شفتوا؟ تعالى بقى هنا نضيفه انتيتي، بنشوف نضيف اي حاجه مثلا عندي هنا. انا ده التجارب بتاعي، ده حقل التجارب، وادي هنا واقول له بعد اذنك الانتيتي مثلا سويتش 6. ادي السويتش 6 اون واوف، والراجل شغال ورايا تمام التمام. استغله بقى في اي حاجه انت عاوز تستغلها. طبعا ده بينطبق على ايه؟ ده بينطبق على اي حاجه ليها علاقه بالتويه اللي بيوت مصر كلها دلوقتي بقت موجوده فيها. على فكره خلي بالكم لما بقى تيجي تعمل الاون والاوف هنا سريع جدا سريع جدا، لان الاستجابه انت شغال لوكال نتورك، مش شغال كلاود نهائيا خالص، وبالتالي الامر بيطلع سريع. يعني انت لو مشغل مفتاحين جنب بعض، واحد على اللوكال تويا وواحد على التويا، ودستهم الاثنين اوردر، لا اللوكال تويا ده ادى الاوردر بتاعه من زمان، ما عادش بيحصل الديلي اللي انت بتحسه وانت ماسك تليفونك. تيجي تدوس اون او تيجي تدوس اوف بتلاقي فيه ديلي. الموضوع الديلي ده شبه خلاص كل سنه وانتم طيبين ما عادش موجود. immediate. واتمنى يا رب تكون وصلنا لكم المعلومه وما طولناش في الفيديو. بس معلش يا مينا انا ما بعرفش ما اطولش في الفيديو والله، بحس ان انا لو في حاجه ناقصاني ما ينفعش ما اقولهاش. يلا حبيبي دمتم سالمين. دمتم اللي بدنا احنا سالمين. فيه ده لازم نقول دمتم سالمين. طيب حاجتين مهمة قوي ان انا اقول لكم عليهم برضو من باب العلم بالشيء. لما تيجي تنقي هنا هوت علشان تحط الديفايس اي دي بتاعك من كويري ديفايس، دي بجيبها منين؟ لو انا رحت من الاول خالص الاي او تي بلاتفورم دوت الهوم بيج، اول ما انت بتخش على الديفلوبر بلاتفورم بتاع التويا ده البروجكت بتاعي مبدئيا كده. اول حاجة وانا قلت لكم عليها في الفيديو بس تفصيلة صغيرة ممكن تكون وقعت مني بس ممكن تكون مهمة عند بعض الناس. لما باجي اكريت البروجكت بتاعي تمام، لنفترض ان انا هخش على البروجكت اللي انا اوريدي موجود عندي عشان انقل بيه الحاجه بتاعتي. قلت لكم انا على في ديفايسز لما بتروح على اللينك اب اكاونت، هنا بتلينك الاب اكاونت ازاي؟ بتدوس على اد اب اكاونت وتويا اب. هنا من الابلكيشن اللي على تليفونك فوق على اليمين هحط لكم ليها سكرين شوت، بيطلع لك مكان انك ممكن تعمل سكاننج. بتسكان الكيو ار كود دوت وتمشي ورا الخطوات وبتدي اكسس للبروجكت دوت للابلكيشن بتاعك، وساعتها المفروض ينقل او يمايجريت كل الديفايسز بتاعتك. بعد كده بتروح على كلاود وتروح على اي بي اي اكسبلورر. في اي بي اي اكسبلورر ديت انت هنا بقى يو كان جيت اي بي اي اكسبلورر، بعدين ديفايس مانجمنت، وبعد كده كويري ديفايس ديتيلز. دي اللي بتحط فيها الديفايس اي دي اللي ممكن تجيبه من الابلكيشن بتاع تويا او ممكن تجيبه من هوم اسيستنت لو هو اوريدي قراه بعد ما نزلت اللوكال تويا انتجريشن. حطه هنا وبتدور عليه بفش لك اللوكال كي اللي انت بتاخده بعد كده عشان تكمل التسطيب بتاع الجهاز جوه هوم اسيستنت. ممكن لو دي اتغيرت ما بقتش سنترال يوروب زيها زي البروجكت اللي انت عامله، في معظم الاوقات هيطلع لك ايرور. فتاكد بس ان انت منقي نفس الريجن، يعني ايا كان الريجن اللي هيطلع لك في الاول اثبت على وضعك ثابت اثبت على وضعك علشان تجيب كل التفاصيل وتخلص دنيتك في الانتجريشن دوت، وتويا تبقى موجودة عندك هاشتاج لوكال. وبكده نبقى عرفناكم بأبسط طرق ممكنة، تبسيط مخل زي ما دايما بقول، يعني ايه كلاود انتجريشن، يعني ايه لوكال انتجريشن. تويا مش ماركة، هي بلاتفورم، وازاي ان انت تعمل لوكال انتجريشن بتاعك جوه هوم اسيستنت عشان تبقى حياتك كلها على اللوكال نتورك، مفيش تأخير، مفيش كلاود مينتننس يأثر عليك او قطع انترنت يأثر عليك، وحياتك تبقى سعيدة. لو عجبتك الحلقة سيب لي عدد 1 لايك وسبسكرايب في الشانل عشان ما يفوتكش الحاجات اللي جاية. ادعوا لنا، اشوفكم الاسبوع اللي جاي ان شاء الله.